Prisoner of Zenda هي القصة اللي على تالتة ثانوي، وده شرح شابتر 1 الجزء الأول مع دراستك. الستوري بتاعتنا بتبدأ بشخصية اسمها رودولف رازندل، هو بطل القصة قاعد بيفطر في بيت أخوه بيفكر هيعمل إيه الأسبوع الجاي. تاني شخصية بتظهر معانا في القصة هي شخصية روز، ودي تبقى his brother's wife، مرات أخو رودولف رازندل، واللي داخلة عشان تلوم رودولف رازندل إن هو وصل لسن معين ولسه ما بيعملش حاجة في حياته. روز بتقول لرودولف رازندل you are 29 years old. Are you going to do anything useful in your life؟ هنا روز بتلوم رازندل إن هو وصل لسن 29 ولسه ما عملش حاجة في حياته، فبتسأله أنت تعمل حاجة مفيدة في حياتك؟ فرودولف رازندل بيرد عليها بيقول لها I don't need to do anything in my life. هو إن أنا مش محتاج أعمل أي حاجة في حياتي. ليه؟ لسببين. أول حاجة I have enough money to do anything I want. هو معاه فلوس يقدر يعمل بيها أي حاجة. تاني حاجة قال لها I have an important position in my society. أنا عندي منصب كبير في المجتمع يخليني إن أنا ما أعملش حاجة. طب إيه هو المنصب الكبير اللي في المجتمع اللي خلاه إن هو ما يعملش حاجة؟ قال لها I'm a member of Rosendale family. أنا واحد من عائلة رازندل، وهي عائلة كبيرة في البلد بتاعتهم. وده أكيد ضايق روز لأن عائلتها كانت important. Her family was important but less important than the Rosendals. كانت عائلتها مهمة لكن هي أقل أهمية من عائلة رازندل. هنا بتدخل عليهم شخصية ثالثة هي روبرت برليزدل أخو رودولف رازندل. وهنا روز بتقول له I'm happy you're back. هي هنا فرحانة إن هو رجع، فبيقول لها What's matter with you؟ إيه المشكلة اللي حصلت بينك وبين أخويا رودولف؟ هنا رودولف هو اللي دخل وجاوب على السؤال ده وقال له لا أبدا، هي متضايقة عشان خاطر أنا ما بعملش حاجة في حياتي. رودولف هنا بيقول لنا أنا المفروض كنت أغير من الإجابة، وإن أنا كنت أفكر وأقول له إن أنا عملت حاجات في حياتي تخليني إن أنا راجل مش فاضي أو مش كسول. قالها لنا ب5 حاجات. أول حاجة رودولف رازندل بيقولها عن نفسه إن هو he had studied hard at the German school and German university. تاني حاجة بيقولها لنا عن نفسه إن هو was very good at speaking English and German. هو كان بيتكلم الإنجليزي والألماني ببراعة. تالت حاجة بيقولها لنا عن نفسه إن هو know how to speak in Spanish, French and Italian. كان بيعرف يتكلم فرنساوي وأسباني وإيطالي. رابع حاجة he was good with a gun and was a strong swordsman. إن هو كان بيعرف يستخدم السلاح كويس، وإن هو برضه كان مبارز بالسيف جيد. وأخيرا he was good at riding horses. هو كان كويس جدا في الفروسية. الكلام ده كله رودولف بيوضحه لنا من خلال حديثه معانا في القصة. لكن قدام روبرت وروز، فالشخصية بتاعت رودولف دي كانت شخصية كسولة. فهنا روز بتوري له الفرق ما بينه وبين أخوه روبرت في ال appearance وفي ال personality، في الشكل والشخصية. أول نقطة ال appearance من حيث الشكل. روز قالت إن روبرت had black hair لكن رودولف رازندل had red hair، وده بيعرفنا إن رودولف رازندل كان with red hair. أما من حيث البرسوناليتي أو الشخصية، روز قالت إن روبرت realized that his position in society had responsibilities. إن روبرت شايف إن منصبه ده مخليه مسؤول في المجتمع بتاعه. لكن الناحية التانية رودولف saw the opportunities in his position. شاف إن هو المنصب بتاعه ده هو اللي هيجيب له الفرص، واسطة يعني. هنا الخناقة خلاص خلصت ما بين رودولف وروز وروبرت. وهنا بتبدأ مرحلة تانية إن روز جايبة أخبار حلوة جدا لرودولف رازندل، جايبة له شغلانة. قالت له إن في واحد اسمه سير جايكوب باراديل. الراجل ده was about to be an ambassador in 6 months. إن في واحد اسمه سير جايكوب باراديل ده خلاص هيبقى سفير بعد 6 شهور من دلوقتي، وعايزك يا رودولف تشتغل معاه. وقالت له I hope you will take that job رودولف. قالت له أنا أتمنى إن أنت تاخد الوظيفة دي يا رودولف. رودولف يا سبحان الله وافق بكل سهولة وقال if in 6 months I'm in a position to take that job. لو في خلال 6 شهور فأنا خلاص أنا عادي ممكن أخد الشغلانة دي. روز طبعا فرحت بالخبر ده، وأخيرا رودولف هيبقى ليه فايدة. فلما سألها إحنا هنشتغل فين، قالت له إن السفير ده doesn't know which country it will be. ما يعرفش أنهي دولة هيبقى هو سفير فيها عشان تروح معاه، بس أنا مش متأكدة إن هي هتبقى سفارة كويسة. فرد رودولف رازندل قال لها حتى لو هي مش كويسة فأنا ممكن برضو أخد الوظيفة دي عادي جدا. رودولف وافق على الكلام ده بكل سهولة بسبب حاجة واحدة قالها لنا، إن مرات أخوه روز has a way of asking people to do things which is impossible to refuse. إن هي عندها طرق إن هي تطلب الحاجات من الناس من غير ما تترفض أبدا. وده معناه إن روز مرات أخو رودولف رازندل كانت شخصية persuasive، معناها شخصية مقنعة.
رودولف قعد يفكر الوظيفة دي كمان 6 شهور. طب أنا هعمل إيه في ال6 شهور دول؟ ففكر إن هو يزور بلد اسمها لوريتانيا. لوريتانيا is a small fictional country in the middle Europe. هي بلد صغيرة خيالية حطوها في نص أوروبا. اشمعنى لوريتانيا هي اللي بالذات رودولف رازندل عايز يزورها؟ قال لك إن في روابط بتربط ما بين عائلة رازندل وعائلة The Elbergs اللي هي Royal Family of Ruritania، العائلة الملكية في روريتانيا. العلاقات دي بدأت لما كاونتس إيميليا رازندل اتجوزت واحد من الرويال فاميلي في روريتانيا اللي هم الإلبرغز in 1733 سنة 1733. رودولف رازندل بيوصف لنا شكل الإلبرغز دول لما بيقول لنا إن many of them have straight noses and the same red hair، إن هم عندهم المناخير المستقيمة والشعر الأحمر. وده ظهر لما هو شاف paintings on the wall of Robert's home، لما شاف الرسومات اللي كانت على الحيطة عند أخوه روبرت of Emilia and her descendants، كانت صورة إيميليا مع أحفادها. وجه رودولف رازندل أضاف حتة صغيرة تتحكم في مسار القصة بعد كده وقال I am the latest one who had the appearance of the royal family. قال أنا آخر واحد معايا شكل الرويال فاميلي بتاعت الإلبرغز. بعد ما قرر رودولف رازندل إن هو يسافر لوريتانيا، لقي في الجريدة كده بالصدفة إن رودولف إلبرغ the fifth was about to be the new king of Ruritania، إن رودولف إلبرغ ده واحد هيبقى الملك الجديد بتاع دولة روريتانيا. and the coronation وحفلة التتويج بتاعت الملك ده will be in 3 weeks. وركز قوي في 3 weeks دي عشان هتتغير بعد كده هتبقى 2 days. وهنا رودولف رازندل اتأكد إن هو خلاص رايح روريتانيا، فبدأ عملية ال preparation for his journey to Ruritania. بدأ إن هو خلاص بيجهز لرحلته هناك. في الحقيقة إن رودولف رازندل ما كانش بيحب يقول للناس هو رايح فين، وده لاحظناه لما قال I don't like to tell people where I go on my travels. وعشان كده هو قال لروز إن he's going to visit the Alps، إن هو رايح جبال الألب. وده سؤال مهم جدا بيجي في الامتحان لأن هو أساسا كان رايح لروريتانيا. ما كانتش دي الكذبة الوحيدة اللي كدبها رودولف رازندل على روز، لأنه كدب كذبة تانية وقال لها إن he's going to write about the social problems there، إن هو هيكتب عن المشاكل الاجتماعية هناك. وده خبر فرح روز جدا. روز شافت ان الكتاب ده هو طريقة كويسة لرودولف رازندل ان هو يتخلص من الكسل اللي عنده. وكمان كان رأي اخوه ان دي the best way to get into politics، ان دي احسن طريقة يخش بيها للسياسة. بس للأسف ده كله مش هيحصل لان هو لا هيزور جبال الألب ولا هيكتب كتاب عن السوشيال بروبلم دير. كده يكون مشهد رودولف رازندل وروز وروبرت برليزون في البيت بتاعهم خلص، وهنبدأ مشهد تاني هو رحلة رودولف رازندل لوريتانيا. ده كان شرح الجزء الأول من شابتر 1 مع دراستك. لو عجبك الفيديو دوس لايك. لو حابب تفيد غيرك اعمل شير، أو ممكن تمنشن صحابك اللي في ثانوية عامة يشوفوا الفيديو بتاع الشابتر ده. وأخيرا لو حابب تتابع معانا الجديد أول بأول على الشانل بتاعتنا، ياريت تعمل لنا سبسكرايب أو تتابع صفحتنا على اليوتيوب باسم دراستك.